السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي صبحتوا؟ والله العظيم الحمد لله يا خويا. شنو نقول لك، نشكروه ليل ونهار. واحد يحمد ربي واش عنده. هذه انا اليوم جيت نحكي عليها اللي يسموها امي دي زاد. امي دي زاد normalement هو على بالك هذا امي دي زاد يجيب لازم لها nom مرا تاع نساء، parce que نتايا على بالك كي تحكي على امي دي زاد ما يجيش عندك نتايا، ما يواجبكش انت، يواجب نقولوا حنايا يهضر لك على مرتك، على بنتك، على شيختك. خطره قال لك سموه انيس رحماني، راه داها مور انيس رحماني، parce que انيس رحماني على بالك طاح عليهم النهار، طاح عليهم ما خلى فيهم والو، فاهم. اي بداو يحكوا على مرته et cetera، على بنته. امي دي زاد واش قال له؟ قال له هو انت يا بنتك تقرا في l'université. زعما l'université حاجة عيب، امي راك فاهم. الراجل ما يقراش، راجل jamais يقرا، كيف راجل في l'université، مرا في l'université، إيه. لازم تكون حمار كيف راك. حاشا خلق ربي، واحد ما يوصلش للصالح. alors هاد السيد هذا مرا في جسم تاع راجل، ويماكي ثاني على بالك، يماكي حوايج بالك. حياة والله والله. خطرة طاحت عليه مرا سموها ليلى اوراني، نسلم عليها، دير les vidéos كما قلت لك الخطرة اللي فاتت في les vidéos تاعي، تحكي على التقاليد، تحكي على النساء، تحكي على الصوالح هادو، صوالحهم حاسوس، النساء عندهم صوالحهم، ما تدخلش روحك فيها. alors طاحت عليه رشيد نقاص، كان داير العفسة تاع في les Champs-Élysées، هي كانت تما وطي عليه. السيد هو راسه هكذا، قالت له انت حمار انت، قالت له حصل فيها normal. قال لما هاد البنت هادي وجاب لها الصورة تاعها، سي قال هادي سيح كاع حاشاكم، هادي من كاباري ما تخرجش وغير تاع شهرات وبوها ministre. يكذب حمار والله الحمار. alors دروك على بالك انا واحد من الناس نقول لك les Algériens، نقولوا حنا رجال ما يقدروش زعما يحكوا مع مرا، تكون مرا تجي عندك هكذا تقعد تسب فيك et cetera، كاع تعطيك صفحة، ما تقدرش، ما tu peux pas، انت tu es plus fort عليها، تسبها يقول لك انت تحقر فيها، تضربها يقول لك انت حقار، دير الحبس انت، ايوا. mais هي تسب et cetera، قاعد تسب لك والديك، ما تقدرش تريبوندي لها. تخرج لها مرا كيفها، تخرج لها مرا كيفها، نقولوا حنايا مرا اللي تبغيك نتايا ولا فاهمني la famille تاعك، طيح عليها تهضري مع خويا كيما هاك et cetera، هذيك هي ça passe، يدبروا يصانهم ما بيناتهم، فاهم. وهذا اللي يسموه امير دي زاد، امير دي زاد دروك انت كنت تهضر معاه، تهضر مع مرا، tu vois كيما قلت لك قبيلة، مرا في جسم تاع راجل، استغفر الله يا ربي، خلق الله ما يشاء. بقول لك oui بصح السيد بين لنا بلي زعماك هو c'est une femmelette، tu vois، c'est même les photos اللي يديرهم، les photos يديرهم زعما comme quoi بلي هو عنده مدام. شكون اللي يدير هاد les photos هادو؟ شكون؟ انا ما شفت حتى Algérien زعما كيبين مدام تاع هكذا ويبين بلي زعما هو غير تاع mouvement، ما كانش هادي. حنا ماشي un peu de respect، هاد الصوالح تخليهم نفضل، tu vois. انت ما غاديش تصور دير السيلفي وانت سكران مع madame، tu peux pas، ما تقدرش. l'Algérien ما يديرهاش هادي، الراجل ما يديرهاش، même المراة ما ديرهاش. على بالك بلي حنايا في البلاد في l'Algérie، même en Europe، même في l'Europe، المراة عندها صوالحها والراجل عندها صوالحها، ما عندناش العفسة تاع ال mix هذيك. même في العراسات نهار تاع النساء ونهار تاع الرجال. في الحمام مراة، اليوم حمام تاع مراة وغدوه الحمام تاع الرجال، ومكتوبه كبيرة هكذا بالفرنسي بالعربية بالقبائل، هذه ما تعطيهاش انت، ودايرين واحد عند الباب. اللي ما يفهمش، هذوك الاميين جايين داخلين هكذا غير تاع، فاهم؟ يقول لها non non صاحبي، هذه العفسة هذه تاع النساء، هيا امشي. ولا يدير لهم les couleurs، يدير لهم ال rose، اعلام تاع rose. حنا عندنا في la rue des Clés في l'Algérie يديروا علامات، كي يكون علام خضر تاع الرجال وكي يكون علام rose تاع النساء، tu vois؟ ويديروا واحد عند الباب داير البنك مريح، عنده قهوه، وهو زعما كيدير، فاهمني؟ c'est comme نقول حنايا videur. الرجال اللي يجوا يقول لهم non، تاع النساء اليوم، ما تعرفش تقرا الاعلام، اش راك دير؟ كي داير؟ والله اصوافي هي يمشي. Alors هذه هي، هذا اللي اسمه امير ديزاد، ما تقدرش تحكي معاه، تحكي معاه يلصق فيك كي العلقه، يلصق فيك كي العلقه، وغير تاع النساء فرانو منا. كيما هذيك اللي سموها، نسيت اسمها، هذيك اللي هضرت على القبائل ودارت كراحه فيهم، فاهمين؟ من هذه، وهذه ماشي حق عليها، فاهم؟ ماشي حق عليها وصافي. حنا on est des Algériens، ما كانش لعبسه تاع قبائلي وهراني algérois، فاهمني؟ هاد الصوالح هادو ما عندناش. On est 48 ولايه، رانا كي العظم تاع الراس، فاهمني؟ انت كي نسمعك تسب انت في les Algérois نطيح عليك، نسمعك تسب انت في صحاب قسنطينه نطيح عليك، في les villes نطيح عليك، نطيح عليك normal، ما نخلي فيك والو. والله كوني في الريال ندخل فيك بالدماغ، بصح مرا ماشي انا ندخل روحي فيها، c'est المراة هي اللي تهضر معاها. هذيك تقول واش تقول، دبر راسها، اش غادي نقول لك انا؟ تهضر مع مرا كيما هاك. امير ديزاد يديرها، امير ديزاد يديرها normal، هو عنده حاجة عادية هكذا normal زعما، وراهم يعطوه في القناة وراهم يجيبوه عند العرب هذوك. شوف اللي راهم يشوفوا امير ديزاد، la plupart فيهم كاع c'est des femmellettes، كيما نقولوا حنا في البلاد، فهمني؟ C'est des pédés comme كيما هو، فاهم؟ يعشقوا في الرجال، هو راجل ويعشق في راجل، شفتوهاش هذه؟ في حاله والله هذه صرات هنايا على بالك. والله كنت مع واحد، bon ما نقول اسمه، اي وجا واحد اخر، هذه بيناتنا حنايا، راك فاهمني؟ هي تلاقينا هكذا، تسلمنا هكذا، ça va غاية، الحمد لله، ما ça fait longtemps ما تشوفناش. ايوا شاف هذاك السيد، ايوا حنوني، الاخر زعف، خدمت له tout de suite. كيف انت تقول لي حنوني؟ هذه نعدي ما تقول حسبوني ملي نقش انا ربك، شاك دير؟ بغاو يدابزوا تما هذاك، قال له لا راني قصر معاك، لا ما تجيبليش العفسة تاع حنوني هذا الشيء، c'est quoi ça؟ شاك دير؟ والله العظيم il fallait زعما 2-3 semaines عند السيد باش برد. À chaque fois كي نلقاه يقول لي هذا العبد هذا المفرخ ما يجيش يحكي معايا كاع، كيف يقول لي تاع حنوني دير دوك ندخل فيك. هذه هي، tu vois؟ Mais هذا اللي يسموه امي دي زاد، هو عنده زعما حاجة عاديه، يسب مراة هكذا ويطيح عليها طيحه غير يسكت، حاجة مهبوله غير هي ما سبحان واو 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 واو. هي من بعد على بالك petit à petit فهمنا بلي هذا السيد هذا c'est une femmelette، tu vois؟ يعشق في الرجال، وراه يعشق ثاني في هذاك اللي يسموه انيس رحماني، parce que انيس رحماني على بالك صحابه غير حكومة اميني شو الصوالح هادو، فاهم؟ يغير منه، يعشق فيه parce que عندها un pouvoir، tu vois؟ عندها un journal، هو عشق فيه. هو حكى دار عليهم غير un article، ومشي هو اللي دارها، فهمني؟ الخدامة تاعه c'est des journalistes، حكاو على العباد وحكاو على اللي يسموه امير ديزاد، امير ديزاد بالشعب، c'est grâce كعيط لهم، كعيطوا لها هذيك، كيسموها؟ نسيتها يا رباني، استنى صغر. ها كاينه ثاني وحده هنايا، واه النهار، انس رحماني تاع النهار. Alors هاد السيد هذا زعما c'est النهار، هما زعما اللي شيعوه، هضروا عليه خطره ويقلبهم خدمة. او دير اسكت، بنتك، اختك، بنت خالتك، انت ما يهدرش عليه هو، شو ما يقدرش يهدر عليه هو، فاهمني؟ Parce que يعشق فيه بزاف. شوف يجي النهار وين غادي نسمعوا باللي راش هذا اللي يسموه امير ديزاد راه تزوج ولا غادي يتزوج براجل، parce qu'en Europe هاد الصوالح tout est possible، mariage pour tous، تجيب كلبه تتزوج بها normal. الله يحفظ يستر يا محمد، محمد. هذه هي mariage pour tous كيما عبو زمار، عبو زمار ثاني كيف كيف. شوالا عبو زمار ما يحكيش على مرا تاع واحد، يحكي على الانسان directement. بصح كي يجيب مرا يطيح عليها normal. انا مازال ما شفت، نقول حنايا bon les anciens هادو ولا هادو الجدد هادو، ما شفتهم زعما جابوا مرا وقعدوا يحكوا عليها، مازال ما شفتهاش. اللي يديرها غادي يطيح من القدر تاعه، يكون عنده شعبيه، غادي يشوفوه plus que 100,000 personnes، بصح ماشي كاع رجال، فهمني، غير النساء يجوا يشوفوا ولا هذوك les pédés هذوك كيف ايوا عليها عندها جمعية هذا اللي اسمها امير ديزل ويشوفوا هذا. ودروك عندها une télé، عندها une télé وراه طايح على l'Algérie، ما l'Algérie ما يحكيش على حاجة اخرى، فاهم؟ l'Algérie ما l'Algérie يجبد لك البنات. هذه هذا ماش عندها العبد هذا. la plupart في هاد العباد هادو اللي راهم يتبعوا فيه، انا قلتها لكم دركا c'est des pédés comme lui، حنا كيما كيفاه. هذه هي والله، سبحان الله. كيما هذاك عبو زمار، انا هذاك عبو زمار على بالك باللي كرهته من العفسة تاع اللي شتاه يخدم ب la fake news، هي باينة يا ما يا بويا باللي هذه راهي مصنوعة وحاجه مدرحه et cetera، راك فاهم، جات تجيبها هكذا وتجي تجري على خاطر هاد العفسة درت الحبس. واش من حبس درتها انت؟ هذيك c'est une garde à vue، ماشي حبس. هذا اللي اسمه عبو زمار كون دار الحبس تاع صح وحكموا عليه بعامين ولا 3 سنين، السيد قادر يقول لهم oui نبغي نقعد في الحبس، ما يخرجش من الحبس، يضربوا يقول ضربوني perpète، ما بغي الحبس انايا. parce que على بالك هاد النساء هادو هما رجال، كيما قلت لك بينا انايا. واه في صفة تاع راجل هو زعما c'est فاهمني، قادر زعما كيبدل حاشاكم وحاشاكم، يبدل الذكر تاعو على بالك، يقلعه كاع complètement ويدير بزازيل et cetera، فاهم؟ انا شفناها هاي هنا في l'Europe، شفتها هكذا انا، ماشي زعما كان نكذب عليك. واحد un père de famille عنده شحال، عنده quatre filles، والسيد قلب كل شيء، قلب الفيستا ولا مرا، شعر طويل حاشاكم، la poitrine هذيك، فهمني، وذكر تاعه قلعاه، الله يحفظ يستر، سبحان الله. وراه مسمي روحه جاكلين. اي الله يحفظ يستر، يدبر يصانم خويا. انا واحد من الناس نقول لك انا دبر راسك، عيش عيشتك، واش ندير لك انا؟ شوله ما تطيحش علينا كيما هكا. انت عندك un problème psychologique، اي جاي تمسح فينا وخدمي كيما هذاك رشيد نقاز. رشيد نقاز شو كي داير؟ ولد حركي، بو حركي، جده حركي، وهو حركي. en France ياك كان معاهم direct مع ماري لوبان، مع ال parti هذا، شرا لهم ثاني الاستمارات هذوك، يخلص نقولوا حنايا هذوك صحاب الدعيرات هذوك، فهمني، هذيك اللي يسموها، فهمني، اللي عندها parti plaisir، parti plaisir زعما نقولوا حنا un parti des bordel، un parti des فهمني des putes، حاشاكم وحاشاكم. هو il a financé هذا راشد النقاس، il a financé هذه المراة هذه ماشي خطره ماشي جوج، plusieurs fois يرسلهم في les chèques 18,000 اورو، 20,000 اورو، 5000 اورو et cetera، فاهم؟ والسيد هذا مازال راه واحد كان معاهم وكان contre les musulmans et cetera، من بعد دور الفيستا tout de suite، boum طاق، كيما بوه كيما جده، دور عليهم الفيستا. شو ولا يدير؟ ولا يخلص، فاهم، يخرجوا une loi باللي زعما هذاك النقاب هذاك ماشي الحجاب، النقاب هذاك الهوك دور منا ما تشوفهاش، قال لهم هاد الصوالح ممنوع. ما كانش. ما تلبس فولار، هاد الصوالح هادو يحصلوها في الفولار. قال لك le foulard c'est interdit. Non، يكذب عليك. En France كاع les vieilles، les femmes هادو، les vieilles، moins vieilles، هادو يديروا فولار. تلقاها هكذا لابسه manteau تاعها et cetera ودايره foulard et cetera، jamais يديروا لها procès. بصح هادوك صحاب النقاب ما تشوفهاش. هاد الصوالح اللي جابوهم من هادوك المهابيل اللي يضربوا نساهم، مرتها تمشى نقولوا حنا 1 كيلومتر موراه ولابسه الشادور وشايلها، نقولوا حنا صانع لها كيلوطه تاع حديد بالمفتاح وخاطنا ما دي فاهم. C'est des frustrés هادو، على بالك اسكت، ويحبوا البزوز هادو. C'est des pédophiles بحالك، يحبوا البزوز. عندها واحد قالها جاي يخطب، قالها راني باغي نخطب هادي، هي عندها 12 عام مسكينه وريانه تلعب ال poupées. قال لها هادي وهادي نخطب، هادي نخطبها، هادي نديها انايا، شحال تعطيني فيها شحال؟ قال لها محمد عندها 12 عام هادي. 12 عام، elle est vieille، elle est vieille، واش باغي تديها في القماطه؟ C'est des frustrés هادو. مالك يا محمد، يا محمد، لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يحفظنا ويسترنا من هاد الناس هادو. وهادو يجيبوا لك الدين هو الاول، فهمني، يضربك بالدين، يضربك بالصورات، يضربك سبحان الله، الله يحفظ ويستر. شو كي دايرين؟ من بعد يقول لك les musulmans كاع كيف كيف. كيما وحده طحت عليها، على بالك تعرف ولا بغيت نضربها direct طيح. C'est un collègue كيما انا، راجل، قالت لي انت من كسمو هي من النهار الاول، النهار اللي حكينا عرفتها النهار الاول، زعما collègue هذا، وهي هذه ال collègue تاعك. اي سمعتني، قالت لي بلي نور الدين، نور الدين musulman. قالت لي oui c'est، قالت لي انت marocain؟ قلت لها non، je suis algérien. قالت لي c'est la même chose ولا؟ اي، قلت لها شاك je suis algérien، je suis pas marocain et ça s'arrête là. انت ما تعاوديش تهضري معايا. اي هذه هي، زعما كملت معاها tout de suite. لو كان زعما كانت معايا مرتي تما طيح عليها normal، نخليها تهضر معاها. Oui، وهذه c'est une collègue، فاهمني، راجل تبقى راجل، هي بروحها c'est une lesbienne، هي وعندها صاحبتها et cetera، فاهمني، c'est normal، متزوجين et cetera، فاهمني. كليك تهضر مع راجل، هذه هي، كلي تهضر مع راجل، عقلية تاع راجل، فاهمني، تريح هكذا، فاهمني، شوية moustache وتهضر لها العفسة تاعها. ايوا ça va، اليوم نشمخوها، ديري روحك زيني غادي انت. بصح sans violence، sans هضره، sans هذيك، فاهم. هاي je suis pas marocain، je suis algérien، c'est différent. هذه هي. واستعرفت حصل، قلت لي oui، je m'excuse، هاي هاي انا تحبس. هذه هي la vidéo تاع اليوم والله. والحاصل انا راني شفت على مساكين اللي راهم يديروا des vidéos يفهموا في les gens بلي زعما حازوا رواحكم، راهم هاد العباد هادو هاش راهم يقولوا، فيها صوره وصوت، صوره وصوت، صوت وصوره يقولوا، oui صوت وصوره. شو راه يقول هذا اللي يسموه نقاش؟ شو راه يقول هذا اللي يسموه دهينه؟ هذا اللي يسموه زيطوط؟ زيطوط قالها normal في فيديو يا محمد، وهذه عندها بزاف نقالها وراه مازال يعاود فيها. حصل قال لك هودي، هودي الهود هادو les sionistes هادو خلوهم يدخلوا البلاد باش يعاونونا، هما ما غاديش يعاونوك على باطل. قال لك هاد السيد هذا راه باغي يدي دارك ولا قادر يعاونك، نعطيه داري parce que ماشي داره، هو عايش في l'Angleterre، نعطيك l'Algérie نتاعك، نتوما الهود نعطوكم l'Algérie، شاولا لازم تعطونا شوية حكم تما، وانتوما قلبوا les ressources تاع البلاد، وحنا نديرو ال tir في الشعبي، نديرو ال tir في الشعب، ما كانش اللي يهضر نعطوه في الراس، كيما اللي داروه مع هذا اللي سموه صدام حسين. صدام حسين c'est les Américains اللي داروه، c'est les Américains اللي قلعوه، هذه هي. ودروك داروا واحد اخرين، داروا جماعة تما، ها على بالكم باللي العراق la majorité c'est des sunnites من السنة، جابوا لهم جماعة شيعيين باش يقعدوا في ال problème تاعهم، ما يقدروش يخموا باش يصنعوا البلاد ولا يصنعوا. قعدوا في عندهم العفسة تاع الشيعة وسنة، ومتدابزين بهاد الصوالح هذا. راهم يديروا des bombes في الجوامع تاع الشيعه، والاخرين يديروا les bombes في الجوامع تاع السنيين. وهي رايحه، يروحوا marché وين كاين غير السنيين، يديروا لهم تما بومبا، يموتوا مانيش عارف انا 100. والسنيين زعما la réponse تاعهم كيف كيف، ماشي زعما متلاقيين هكذا ويخدموا بلادهم فيها تكنولوجي، يقروا ولادهم وهي رايحه. Non، ها واش راهم باغيين les Européens، les Américains. Les Américains، هاد الجماعة هادي راهم يحوسوا على les ressources تاع العرب هادو، تاع les musulmans هادو. Alors راهم باغي يديروها مع l'Algérie. وهذا زيطوط وهذا الدهينه وهذا امير دي زاد وهذا، هادو كاع راهم مع هادو اللي صحاب اليد الخارجيه، راهم باغيين une puissance étrangère تدخل البلاد. ها وليك سموه يهضر عليها دهينه، يهضر عليها هذا اسمه امير دي زاد. هذا المراة هذا الفاملات هذا راه ثاني يهضر عليها. زيطوط كيف كيف، كاع عندهم كلمة واحده، عندهم كلمة واحدة بهاد الصوالح هادو اللي يطيحوا البلدان هادو، فهمني؟ la Libye، تونس، العراق، الكويت، الله يا ربي، مصر، الكويت والسعودية والمروك. هادو كاع ما جاتهمش العفسة تاع les problèmes تاع ربيع العربي et cetera، parce que هما يفينونسو هاد الصوالح، هما الدراهم، les Européens بالسلاح. هذه هي. Les Américains دخلوا normal العراق، داوها، ما غاديش يخرجوا من العراق، impossible. يديروا واش يديروا. اللي يهضر على les Américains ويبغي يخرج les Américains، يخرجهم، نقولوا حنا، من العراق، هذا عنده problème كبير. هذا غادي يطيحوا عليه كاع، يطيح الناتو، يطيح عليه كل شيء كاع، l'Europe تجي، ويجوا ثاني صحاب السعوديه، ويجوا هذوك صحاب الكويت اللي عندهم الحله، بهم الحلة وصاي. شحال خاصك؟ 3 مليار هاك بلا حساب. الكويت كذلك، المغرب هذه غير ما نقولكش. شو كي عايش هذاك، un roi prédateur دا يكراه في الشعب، واحد ما يهدرش والو. المروك على بالك c'est un paradis pour les Européens ou pour les pédophiles européens et américains. هذاك هو ال paradis تاع les pédophiles هو المروك. يبيعوا ولادهم normal، وداروا un documentaire، les Allemands راهم يحكموا على les pédophiles اللي داروا صوالح في المروك، اللي راحوا المروك وداروا صوالح، parce que في الالمان يقطعوك. دروك خرجوا قانون جديد، انت تكون allemand، فهمني، جنسية allemande، ودير صوالح في الخارج، يحكموا عليك في الالمان. شحال من واحد حكموا عليه، هاوليك، tu vois. Alors هذا تاع المروك هذا ils s'en foutent، عندها العرق، عندها دراهم، عندها les châteaux تاوعها، عندها كاين في en France عندها un château تما اللي شراه بوه، اللي شراه هذاك حسن deux. هذاك ال village هذاك على بالك باللي ياكلوا ويشربوا معاه، و village صغير، يبيعوا ويشروا معاه وفرحانين به. وكل عام يدو des enfants، les enfants زعما تاع l'école et cetera، يخلصوا عليهم، نقولوا حنايا un voyage في المروك ولا في l'Europe، يفوتوا العبسه تاع 15 jours، وكل شيء خالص من عند le roi هذاك. ما يديرهاش للشعب تاعه. هذا تاع المروك ما دارهاش للشعب تاعه، هذوك اللي نقول حنا الصغار هذو اللي هم في les écoles et cetera، ما داوهم زعما aux frais تاع هذا حسن deux، تاع هذا اللي يسموه محسيس، داهم vacances ولا والو. ولاد فرنسا ولاد الخارج هادو زعما qui sont زعما هما خير من ولاده. الى ما عندهاش ولاد هذاك محسيس، هذاك ولده l'héritier هذا، شتا كي داير؟ راسه طويل هكذا وعنده ودنيه دايرين كيما، ما يشبهش البو هذاك. C'était ولد ال garde du corps تاع مرته، ال ex تاعو حصل، فهمني؟ وهذاك قتلوه، oui، عطاوها في الراس normal باش ما يهدرش. بعد ما يقولكش بلي هذا ولدي وهاك انا، ما يقدرش يديرها. وهذا le prince héritier هذا راه زعما محروس، ما كانش اللي يقربه، كل شيء عنده، يدير هكذا، يتكلم في امريكا ولا يقرا في l'Angleterre ولا، فهمني؟ الناس هادو زعما الحكم اللي هم قاضبينه و les ressources اللي هم عندهم في البلاد هادوك يستعملوهم لروحهم و la famille تاعهم، والشعبي يموت normal، فهمني؟ يعني هذاك على المروك يموت normal هكذا، مازال ساكنين في الثقب، ما كانش بزاف les hôpitaux، الطرق متقوبين، فهمني؟ كاين des villages اللي ما عندهم لا ماء لا ضوء لا rien du tout. شوف الدراهم اللي عندهم، شوف الخيرات اللي عندهم. انت كنت تشوف un pays كيما نقولوا حنايا la Hollande، على بالك la Hollande c'est un pays ما عندهمش la république، زعما نقول حنايا un roi. واحد الوقت كانت كاينه une reine، دروك كاينه un roi. هذا زعما ما راهش زعما كيخدم غير على والدي، غير على la famille تاعك et cetera، non، داير un premier ministre، وال premier ministre داير نقولوا حنايا un gouvernement، وهادو راهم معسوسين. والشعبي هنايا، نقولوا حنايا l'Hollandais هنايا، الشعبي هذا زعما عنده كاع الحقوق تاعه، ويقروك، يقول لك لازم تقرا هذه. وهادو les bouquins هادو تاع نقولوا حنا تاع les lois تاع la Hollande تلقاهم partout، تلقاهم في les écoles، تلقاهم في l'université، تلقاهم تاني في ال bibliothèque، تلقاهم en ligne، تقرا، تحوس على un article تلقاه، tu vois؟ ما جايبش العفسة تاع دير des تاج مريح، فهمني؟ مخلي شعبه كاليه الدود، non، c'est une différence ما بيناتهم. Le couronnement تاع عندهاش بزاف ملي صارت، عندها 3 ولا 4 هكذاك، والله ما نكذب عليك. Le couronnement تاع هذا le roi اللي عندنا الكسندر شفناها en direct، شفناها en direct مع مرته et cetera، وفرحنا هذاك النهار. كانت حفلة زعما c'est une داروها كيعيطوا لها une fête nationale، ايا والناس فرحت et cetera. هنا ما تقدرش، ماشي تقدر ت critiquer le roi، بصح ما لازم تجيب لهم، لازم تروح في الصح، ماشي غير هكذا وتبع ال fake news وتجي تاكل في روحك، non، parce que les journalistes يجوا عندك يقول لك روح تريح معاك الميكرو، vas-y، كاع غادي يسمعوك. انت على le roi تقول بلي le roi هذا ما ها كيفاش ها كيفاش ها كيفاش، هيا فهمنا. انت اكتب كتاب، ما يدخلوك الحبس ولا يعلقوك ولا راسك ينقطع، non، يقول لك احضر انت. شوف، هذا اللي يتهم le roi تاع كسموه تاع هولند غادي بروحه يجبر روحه باللي هو الظالم، فاهمني؟ وبداو يخرجوا له les journalistes، يخرجوا له les internautes et cetera، يديروا فيه كراحه. حكي انت على le roi كيما هكذا، هاش هذا هاش هذا، انت راك اش دير؟ اش راك دير؟ والله روح روح تقرا، روح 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 عاود تقرا l'histoire et cetera. هذه هي. انت ماكش من المروك ولا راك في السعوديه. السعودية على بالك les opposants تاع السعودية يقطعوا لهم لسانهم. On a vu une vidéo، مراة هذيك c'est une internaute، une blogueuse، تكتب عليهم، كتبوها normal، حطوها في الساحه، قلعوا لها راسها، والله العظيم ما قلعوا لها راسها. حاله هذه. وهذاك ال journaliste اللي قتلوه في الترك رايح l'ambassade ولا ال consulat تاع السعودية في الترك، هو حسب روحه باللي زعما il est protégé، هما داروا له un piège، قدبوه، قطعوه، ايا وداروه في الغابة هكذا، حطوه، ماشي زعما tout de suite دفنوه وخزنوه ولا حرقوه ولا، non، عندهم les possibilités باش يديروها. شوالا حطوه في jardin هذيك، زعما c'est un message اللي يحكي على السعودية ندير كيما وين تروح تحكي على السعودية نقطعوك. هذه هي. un journaliste، bon، سمعت كتبوا عليه كتابات، هذا السيد قال لك بلي زعما c'est pas un journaliste 100% journaliste ولا زعما كان opposant، non، هو كان ياكل معاهم، كان يخدم معاهم. هذا السيد هذا اللي قطعوه، حصل الله يرحمه ويوسع عليه، هذا اللي قتلوه هذا. كان نقولوا حنايا c'était كان يخدم مع un prince، كان هو زعما c'est pas le porte-parole، يعطيه les conseils et cetera، فهمني؟ كان يخدم معاه، فهمني؟ Un conseiller تاع un prince. مش عارف شا صرا بيناتهم، عطاها les États-Unis، بدا يكتب عليهم، اي ولا يقول بلي هو journaliste et cetera. حلفوا فيه. هذه هي، tu vois. هنا في la Hollande ولا نقولوا حنايا en France، انا نقول لك بلي en France يديروا لك problème، فاهم؟ قادرين يقتلوك en France. انا واحد من الناس نقول لك بلي ما عندهمش هذيك العفسة تاع la liberté، fraternité، égalité، ما عندهمش هذيك. هذيك c'est une façade. انت تخرب لهم في ال gouvernement يقطعوك، اي يقطعوك، accident de voiture ولا نقول حنايا un suicide et cetera، اي صاري هذه، فاهم؟ رشيد نقاز toucha لهم في العفسة تاع النقاب هذيك، خرجوا عليها ثاني loi. السيد هذا طاح عليهم على العفسة هذه ويروحوا له، راحوا له ضربوه procès، قال لك انت تخلص، تاكل في روحك، تروح تخلص انت العفسة تاع النقاب، يكون عندك procès تاع 40 mille euros، tu vois. قال لك انا خلصت خمسة ولا سته، هيا هاك 200 mille euros، oui زيد 250 اورو، ماشي 250 اورو، 250 mille euros. هذا السيد هذا راشد النقاز راه عنده plus que قول باللي مليون اورو غير تاع procès ات، غير تاع procès ات دار عليهم. من بعد راح l'Algérie، ما l'Algérie جاتهم على قلوبهم les Français. راه في l'Algérie، c'est bon، خليه مليح، خليه يدخل يخرج. علاش انا ما تعطوش passeport؟ قال لك ما بغاوش يعطوني passeport، هادو كاع رخاص، الحكومة تاع l'Algérie كاع رخاص. هذه هي، ما عطاونيش ال passeport، ما عطاونيش النكوه، ما عطاونيش كيعيطوا له ال permis، ما خلاونيش نشرب قهوة غير ما خلاونيش، ما طلعونيش. انت كنت تحوس مليح، تروح رشيد نقاز تقربه، تقول له اه ال passeport تاعك، تقول بلي انت ما عطاوكش passeport، اعطيني ال passeport تاعك، شوف اعطيني ال passeport. ال passeport تاعك وين يكمل؟ يقول لك 2022 ولا 2021. Écoute، شحال اليوم؟ Quelle année؟ ورانا على بالك؟ تعرف تقرا ولا؟ Quelle année رانا اليوم؟ هذا 2019. هي دير ال calcul، oui بصح ما بغاوش يعاودوه لي، لازم ال passeport تاعك يموت باش يعاودوا لك passeport. Bon، انت العفسة اللي تخرج وتولي et cetera وطومبويات et cetera، c'est pas la faute تاع l'Algérie، c'est ta faute. انت تروح n'importe quelle c'est pas l'ambassade، تروح دير فيزا في بلاد اللي demandent les visas، يزيدوا لك كارت في ال passeport تاعك، يزيدوا لك كارت ويديروا لك الفيزا. في l'aéroport معمر طومبويات، تعطيه لهم يحلوه، يقول بزاف طومبويات، يديروا لك عفسه، يديروا لك tampon، passeport ما تملش. هذه وحده قلعها. راك تقول بلي ال permis تاعك ما بغاش يعاودوه لك، d'accord، وين انت صنعته؟ صنعته la date فلانيه، d'accord، غادي نروحو نشوفو les archives، ما كانش. هاتشو ال numéro تاع ال permis، يجيبوا ال numéro تاع ال permis، يحوسوا عليه، يقول لك ما كانش. كاين les archives في البلاد. انا دروك كون نحوس على ال permis تاع الشيباني، وانا الشيباني تاعي صنع ال permis تاعه en 63، en 63، 1963 صنع ال permis تاعه. كي نروح la mairie نقول لهم باللي الشيباني تاعي le nom، prénom، et cetera، يروحوا يشوفوا les archives، يجبدوا la photocopie، le dossier تاعه، يقول لك oui ها هنايا et cetera، voilà. Oui رشيد نقاز ما كانش. ومن بعد يقول لك ما بغاوش يعطوني، ما بغاوش يديروا لي، ضربوني بقرعه. يضربوك انت بقرعه، بقرعه خاويه، بقرعه خاويه ضربوك هنايا، dépassement هاك هاوليك البلطاجيه. ما بلطاجيه كيف زعما؟ كنت الشعب الجزائري قاعد انت بلطاجي، c'est ça. سبحان الله، خرجت في البالكون هكذا ودير لهم هكذا، وهذيك المسيرة هذيك كانت جاية تاع من وين ولا chaque جمعه يديروها، هو يقاط فيهم وما خرجوا ودار هاك زعما جاو عندي. الا ما جيناش عندك انت، يمشي ضربوه بقرعه خاويه، tout de suite دار بلاكا وغادي يسب فيهم et cetera et cetera. تسب فيهم كيما انت تاع مليون ونص شهيد. الله يرحمهم في ديك الرقده. هذا الشعب اللي يهضر، ماشي انت خرجتهم. راك فاهمني يا رشيد نقاز؟ والنكوه تاعك هذيك، النكوه هذيك تاني شريتها، tu vois؟ ال permis شريته، النكوه شريتها. ايا وانت من هادوك، انت t'es un Français، انت t'es un produit français، انت t'es pas un Algérien. jamais عشت مع un Algérien، ما كبرتش مع les Algériens، ما سوفريتش مع les Algériens، ما تعرفش العقلية تاع les Algériens. انت غير زادم برك وراك تحلف فيهم، à chaque fois تحلف فيهم: نعطيكم 24 heures، نعطيكم 20 48 heures، ندير لكم، نعمل لكم، وتفينونسي انت les groupes terroristes. او كيفاش même في les élections présidentielles انت قاعد ترافيكي. جبت لنا هذاك اللي قلت تقول يا زعما roue de secours، هذاك ما يفوتش roue de secours. راكم تضيعوا غير في وقتكم. راهم معاك هذوك خمسة ولا سته، نقول لك 20، 20 واحد راه معاك. اكيد، mais حنا on est 45 millions Algériens يا رشيد نقاز. سبحان الله، لصقت فينا كي العلقة كيما هاك، وغادي يدور علينا، غادي يدور علينا normal. راه بان داير pansement هكذا وقاعد يسب في les Algériens كاع، في les 40 millions Algériens قاعد يسب فيهم. وجبد واحد ال poster تاعه هكذا معمر دم: شوفوا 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 شوفوا. Bon écoute، 36 minutes، 37، اوه كبرتها بزاف. انا نحبس وصاير، فهمني. هادو هما العباد هادو. دروك حنا دروك كي غادي نديرو معاهم؟ كي غادي نديرو معاهم حنا les Algériens؟ على بالك اللي راهم في البلاد واللي راهم في الغربة راهم باغيين نقولوا حنايا la liberté et le bonheur pour tous. هذه اللي رانا نضربوا عليها حنا، la liberté et le bonheur pour tous، فهمني؟ La démocratie ما تحكيليش عليها. عندنا رانا باغيين l'Algérie عندهم sa propre démocratie، ماشي كيما l'Europe، tu vois؟ ماشي كيما les Américains. شكون اللي بنى امريكا؟ بناها l'immigré كيما راه يهضروا. شكون هو le président تاعهم؟ شكون جده؟ جاي من الالمان، c'est un immigré، وما يبغيش les immigrés، وبغى يصنع تاني حيط ما بينه ما بين المكسيك. Voyez، c'est هادو هما. C'est غادي نقول لك، mais هذا رشيد نقاز هذا زعما من بكري ياكل في روحه كيما هكذا. طاحوا عليه les Français، ما راهش قاع يدور بهم. دروك راه راسك في les Algériens و l'Algérie، ما l'Algérie صالح حاجة les Algériens البلطاجيه et cetera. ما كانش العفسة زعما. روح روح تريح، احكي مع الخاوه، روح روح دير معانا انت table ronde وجيب معاك واش تحب. والله جيب معاك واش تحب. انا نقول لك اللي غادي يدير معاك débat تاع شوالا، نغمض عينيا كيما هكذا ونحط صباعي في الخريطة تاع البلاد، ندير هكذا نجبرها، نقول حنا في un village من جيت Alger village، اي هذاك ال village نروح له، نتمشى في الطريق، نشوف واحد فايت نعيط له: اروح دير débat مع هذا اللي يسموه رشيد النقاش. يطيع لك، فاهمني؟ هذه هي، قادر يواجبك ويجيب لك انت تاريخك. والله راني منافي عليه هذا العبد هذا، والله كلانا كلانا، والله ياكل راسه كما تقول. والله كليتونا. عندي واحد السيد في la famille، هذه الشيبانيه مسكينه دير ال marché وصوالح هادو، هي تعمر فريجيدار. ايا يجي هذا خويا هذا زعما ساكن وحده، ساكن عند سابع. Alors شا يدير؟ يدخل، عنده المفتاح، يدخل tout de suite يروح للفريجيدار، يبدا يعمر ويعطيها غير هو. الشيبانيه شا قالت له؟ قالت له: ان شاء الله ربي يقطع لك الكرعين هذوك. قلت لها: علاش؟ قلت لي: هكذا ما يجيش. هادو هما اخويا، c'est la vidéo تاع اليوم، ونشوفكم ان شاء الله في une autre vidéo اللي فيه خير يجيبها ربي. وتهلاو في رواحكم les abonnés. مرحبا، c'est grâce à vous نديرو في les vidéos. Merci beaucoup les amis، راني مسلم عليكم. وتحيا الجزائر، تحيا الجزائر كما كانت والله. 40 ولايه aller-retour ريدي. هيا نشوفوكم هي ان شاء الله اللي يجي فيها ان شاء الله. شوف، ان شاء الله ربي يحمي l'Algérie، maman Algérie، la sécurité تاع البلاد هي الاولى، والله يرحم الشهداء اللي خلاونا l'Algérie امانه. وتهلو اتهلو، والله اتهلو. صاي عندنا شيبانيه وحده هي l'Algérie، maman Algérie وليدي، نموتو عليها، bien sûr نموتو عليها. Oui، سبحان الله. هيا نشوفكم ان شاء الله في vidéo اللي فيه الخير، اللي فيه الخير جيب ربي، واني مسلم عليكم.